سالوا بني ادم عن عوض ربنا. قال لهم احكي لكم ايه؟ احكي لكم عن رحله كانت بدايتها صعبه؟ احكي لكم عن ايام كانت الاسوأ على الاطلاق، المشهد كان وحش وما كنتش متخيل ان المشهد هيبقى كويس، بس ما كانش ساعتها عندي ايمان ويقين ان ربنا بيرتب لي حاجات اجمل واجمل جنب الحاجات اللي انا بعملها. ما كنتش شايف ولا متوقع ان ربنا هيبدل حالي في الاخر. نفس الدموع اللي كانت على وشي في اخر الرحله، بس بدل ما هي دموع بكا هي دموع من جوه جبر من ربنا. ما كنتش متخيل ان انا هقعد اعاتب نفسي على كل يوم ما كانش عندي حسن ظن بربنا، على كل يوم كنت شايف ان المشهد وحش وصعب. يكون عندك ايمان ويقين ان عوض ربنا جاي وربنا بيعوض البني ادم، وتبقى ما انتش قلقان. يبقى عندك ايمان وانت قاعد هنا عشان ما حدش يستقطبك في افكار تاثر عليك. ان الثقه بالله دي تغير كل حاجه. الثقه بالله دي اغرب حاجه واغرب قوه موجوده في الحياه. الثقه بالله تغير حاجه رغم انف كل اللي بيحصل في حواليك. الدنيا كلها تبقى عكسك والناس كلها ضدك، وتلاقي ربنا بدل لك الحال. تنام بالليل وانت مخنوق ومتضايق، وتصحى الصبح تلاقي ربنا فرجها من عنده. تنام بالليل والله العظيم ما معكش في جيبك ولا جنيه، اقسم بالله جيبك فاضي، وتصحى الصبح تلاقي امداد من الاموال. تنام بالليل وكلهم بيشاوروا عليك، انت لا، متجمعين عليك، وتلاقي ربنا من فوق سبع سما رغم انف الجميع قال لك انت ووضع الحب في قلوب العباد. الثقه بالله رهيبه. تبقى قاعد متاكد ان كل الاحلام اللي انت شايفها صعبه، كل الاحلام اللي انت شايفها مستحيله، كل الاحلام اللي انت شايفها انها مش هتحصل سهله وهينه عند ربنا.